اللي هو اليمين. ده نمرة 8 طلع مختلف، خليكم مذاكرينه. 8 اللي هو من هنا من الناحية دي، ده المكنة اللي قدام، ده رايت 2 4 6 8. يلا فكينا هسه كم اللي هو بانك، ده بانك 1 ليفت نيسان باترول، طبعا معدله، هي العربية 2010 لكن معدله ل 2000 الكمبيوتر قال لي انه انا 2013. ده 1 3 5 7، 1 3 5 7. تمام. يلا فكيت البلكات. يلا ده 1، ده 3، ده 5، ده 7. تمام. يلا هنا لاحظوا، وهنا لاحظوا، وهنا لاحظوا. يعني كده عندنا حريق مختلف وين؟ في نمرة 5 ونمرة 8. تمام. هنرجع للأول داتا طبعا زي ما متعودين. كويس. زي ما قلنا عن ده 1 3 5 7. هسه حاليا عندنا مشكلة في 5 و8، دي البلكات مختلفة. ده كبسة المكنة القياسات اللي هو 240. وهنا عندنا 1 8 7 3 6 5 4 2. ده اللي اسمه بنسميه فيرنج اوردر، فايرنج اوردر. تمام. هنرجع بالصفحة اللي ورا. طبعا هو بيقول لك شنو. تمام. قال لك طبعا لازم تفصل البنزين. هسه انا فصلت البلكات وفاصل الكويلات، طلعت الكويلات برا. لازم نرجع للويل القدام ونفصل الفيوز. كويس. لازم تكون البطاريه كويسه. نشيل الكويل، نشيل البلكات برا، ندخل الساعه بتاعت الضغط. تمام معاكم. نمشي معاهم خطوه خطوه. آه هنا بتبدا تقيس في الغرف. قال لك if the added engine oil the، يعني انت محل البستم جوه ده تضيف له زيت بتاع مكنه. لو الكلام ده حسن من الضغط، معناها عندك الرينج اللي هو الشامبر فيه. قال لك ده تشيك بيستون رينج اند ريبليس. تمام. لو ضفت زيت وكبس المكنه زاد في الغرفه اللي طلع لك فيها كبسه ضعيف، معناها المكنه محتاجه شنو؟ شامبر رينج، تغيير بيستون رينج. لو ضفت زيت والكبسه ده ما زاد عن اخوانه، ما زاد زي اخوانه، كويس، معناها في شنو؟ معناها عندك مشكله في الصمامات. تمام. الصمامات اللي هي بنسميها الكبابي، او الحاجه اللي بتشغل البلوفه، او البلوفه ذاتها بتكون عامله كربون، بالذات لما تكون مكنه زي دي جي دي اي. تمام. دي نمره اثنين. نمره ثلاثه، لو الكبس في غرفتين، في غرفتين يعني مثلا، نرجع هنا غرفتين يعني شنو؟ كويس. لو الكبس في غرفه يعني غرفتين يعني شنو؟ ماشيين كويس. يعني هسه دي نحن قسنا الكبس كله، طلع في غرفتين مختلفات عن القياس اللي احنا دايرينه. الغرفه دي لو ضفت لها زيت وبقت ضغطها زي اخوانها، معناها في مشكله بشمبر. دي نمره واحد. نمره اثنين، لو انت ضفت زيت، لو انت ضفت زيت كويس والضغط ما زاد، معناها عندك مشكله في شنو؟ في البلوفه، ما في الشمبر، ما في البستورين. نمره ثلاثه، لو لقيت مثلا واحد وثلاثه فيهم مشكله، معناها عندك وش راس قاطع. لو لقيت مشكله بين ثلاثه وخمسه كلهم كويسات، وثلاثه خمسه كبسهم ضعيف، معناها عندك تهريب بتاع الهيد. ثلاثه خمسه ضعاف. لو لقيت خمسه وسبعه ضعاف، معناها عندك تهريب الهيد. يعني غرفتين جنب بعض كده بنسبه كبيره يكون المشكله في الهيد ذاته، الهيد اللي هو وش الراس. طيب. طيب انتهينا من المرحله دي. كل مشكله وعلاجها. ممكن تطلع كل المشاكل فيها، ممكن تكون فيها الصمامات والرنك وقطع هيد، ممكن تحصل عادي، لكن دي الطريقه اللي بتفحص بيها بتاعت الشركه. تمام. آه هسه دي الخطوه الجايه، هنقيس كبسه المكنه. نبدا. بسم الله.
الغرفة اللي بعديها رقم 3. انظر. ايوه بس بس. ايه تاني؟ ايوه. اللي هو 180. 180 اللي هو رقم 3. كده ده 5. انظر. انظر. بس. دقيقة واحدة. انظر. رقم 7. بس. ده رقم 8. رقم 8 عامل 90. 8 زي ما شفتوه تعبان شديد. نجرب رقم 6 اللي هو أنا الكمبيوتر ظهر معي. بس خلاص. هسا رجعنا لرقم 8. كبينا زيت اللي هو أنا أضفت زيت للغرفة بتاعت الاعتراف مع فتحة البلكات. عمر. عمر يلا شغل. دوس صوت الليني. برضه بنفس الشيء ما زال. بس رغم انه انا رابط الوصله يعني ربطت بمفتاح 14 يعني نفس ما في. ثاني عمر. بس بس. ايه شغل. شغل. بس. ثاني نجرب. ثاني عمر. دوس الخناق للنهايه. بس نوريكم هسه. خليك دايس ابانسا. دوس ابانس. انقر. انا داري زيت عن 100 بس خلاص. وانا استعملت زيت كده. المشكله شنو؟ طبعا البلك ما فيه زيت اللي هو الشمبر ضعيف اصلا. انا يعني داير اوصل لكم معلومه لكن انا اصلا لو لقيت في البلك زيت بقول لكم المكنه خفيفه. عربيه فيها مشكله بلوفه. نبدا في الثلاجه نشوف موضوع البلوفه. طبعا المشكله بتاعت البلوفه حتكون في بلوفه الهواء. الله اعلم برضه ممكن الهواء لان جداعي بيكون عامل كربون. لازم ننفخ بهواء عشان التراب ده ما ينزل. التراب ده ما ينزل. نبدا ننفخ بهواء اللي هو التراب ده ننفخ بهواء. 4 صار 4 طوال مظبوط. للسيفتي طبعا اسمع بلكات ما ربطتهم. هرجعهم مكانهم عشان ما تلقى حاجه جوا.
ركب الاثنين الطوال هنا. وقف التصوير. المهم هرجع الكويلات. فكرة وصلت لكم عشان ما تقع حاجة جوا هنا، لأنه الحاجة دي بتحصل كتير. مهما كنت حذر، طلع القصار بيركبوا هناك، 2 قصار 2 طوال. مهما كنت حذر ف بتحصل، على اساس انه ما الفضي ما في حاجة. نقرة بسيطة في الأول. واصل بس. تاني بس. انقر بس. انقر بس. خلاص. انقر. طوالي واصل. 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 تاني. واصل. عمر اتعلم كيف تتحكم فيه. واصل. تاني.